لو انت واحد من الناس اللي متابعه براندات او انت زي اي ست طبيعيه بتموت في الماركات، الحلقه دي اتعملت ليكم. في شويه حاجات لازم نفهمها كده عن الماركات ودايما بتبقى مش واضحه، شويه اسباب مجهوله للتصميمات الغريبه والاسعار الغاليه وثبات الاسعار الخياليه والغاليه دي. ده اللي خلانا نسال الاسعار دي ليه بتبقى ثابته مهما كان السيزون ومهما كانت الظروف المحليه. واللي خلانا نركز في الموضوع ده اكتر هو ثبات الاسعار لماركات عالميه والمنتجات محدده رغم ازمه كورونا العالميه. بتوع الحديدة ديدة. جت اللحظه المنتظره اللي انت مستنيها السنه دي، عيد ميلادك على الابواب وانت نازل تلقيح ببوستاتك على الهدايا اللي انت عايزها. وبما انك كائن اجتماعي مش عايش في صحراء يعني، بيأتيك بعض الاشارات. ولانك برضو كائن بيسعى للافضل وسعت منك شويه وحطيت وسط صورك اللي تتسول بيها في بوست هدايا عيد ميلادك صوره ساعه رولكس على راي احمد مكي، كلها طموحات واماني يعني. ولكن القدر بيفاجئك بلايك على الصوره. عادي يعني مش حوار. بس اللايك ده مش من اي حد، رولكس نفسها اللي عامله لايك؟ لا، ده الواد ثروت المنسترلي، انضف واحد في صحابه، مش ايه كلاس، بريميوم كلاس، كريمة المجتمع يا انسان. بعد ما بلعت ريقك واستوعبت الموقف عرفت انه بعد ما داس لايك اكيد عمل اوردر للساعه. انا عارف الواد ده كويس، ده الطبيعي بتاعه. انما انت كحيان يا انسان. جري الوقت وجات اللحظه المزقططه في عيد ميلادك، دموع الفرحه مستنيه الساعه الرولكس عشان تنزل، وبالفعل تلاقي الساعه الرولكس. مبروك عليك 8000 دولار يا ابن المحظوظه. بس في وسط اهتمامك بالهديه دي، من وسط كل الهدايا، وقفت الحاجه مستعده عشان خاطر تشبشب لك. ساعة ايه اللي انت مهتم بيها من وسط كل الهدايا دي؟ تطلع بكام الساعة اللي هتموت عليها دي يا موكوس؟ هتأكلك ولا هتشربك الساعة؟ يا ريته كان ناصح زي محمد كرمش لك متناية في ايدك. جاك واكسة تسوى لها كام يعني الساعة دي؟ ورغم ان اجابة السؤال ده معروفة عالميا وتغيب عن الحاجة، الا انه ليه لا؟ ليه فعلا ما سألتش نفسك هي الساعة الرولكس تساوي المبلغ ده؟ يعني انا لو نزلت اشتريها بسعر المصنع، ولا لو ربنا عاقبه ونزل قدام الحاجة 1 to 1 هنجيبها بنفس السعر؟ ولانك انسان ناصح دخلت عملت سيرش بسرعة، وهنا كانت المفاجأة. اللي كنت خايف منه طلع صح. لا طبعا الساعة مش مضروبة، دي أصلية، وأصلية جدا كمان. المشكلة إن الضربة جت في الأصلية يا فالح. وانت بتدور على النت لقيت قناة اسمها كودز لاب، شوية شباب مطرقع جابوا ساعة رولكس وفككوها عشان يشوفوا العناصر اللي جواها تسوى لها كام. وفي اللحظة دي تعرف يا إنسان إنك غلبان. الساعة لما اتفككت لمعادن وفضة وماس طلع تمنها ما يسواش 500 دولار. إيه؟ خلاص يا وحش في ايه؟ 500 دولار؟ 500 دولار بس؟ يا شماتة أمك فيك يا إنسان. ما خلاص. ثانية واحدة، ما 500 دولار ولا 500 يورو؟ هو أنا كنت لاقي؟ أنت كحيان يا إنسان. إيه يا جماعة الكلام العجيب ده؟ الله، هو كلام الحاجة يطلع صح ولا إيه؟ نحب نصدمك إن كلام الحاجة مش صح بس على الساعة رولكس، ده على براندات كتير. براندات مش بس بتكسب، دي بتستقطعك. براندات يمكن لو عرفت سياستها المريبة في الحفاظ على منتجاتها ممكن تخاف على نفسك يا إنسان. أي والله تخاف على نفسك. في 2017 محطة تلفزيون دنماركية عملت تقرير ولعبت في عداد عمرها وقالت إن عندها مستندات تثبت إن H&M حرقت لحد وقت التقرير من 2013 لحد 2017 يعني حرقت ما يوازي 60 طن هدوم. وكل ده ليه؟ عشان تحافظ على ندرة منتجاتها وبالتالي السعر الأعلى. مش عايزة أقول لك رغم إن المحطة التلفزيونية كان معاها دلائل إنها اتشلوحت من H&M، ودي شركة مش قليلة. شفت الفرع اللي في المهندسين يجنن. المهم وبعدها بفترة نيويورك تايمز تنزل تقرير وفي مارس 2018 تقول فيه إن عملاق صناعة الملابس H&M يا حرام عندها مشكلة. المشكلة إنها كانت يا عيني عندها هدوم ما اتباعتش ب4.5 مليار بس. كده يا عيني، ده كده يا سواد ليلي يا انسان. انت لو مش واخد بالك ده مش رقم قليل، ده يحل ازمه دول. الدولار بكام يا ابني النهارده؟ المشكله ان في اخر التقرير تم ادراك فقره بعنوان على الله ما حدش ينخرب ورانا، واتقال فيها باللفظ من الطبيعي ان تعاني شركه عملاقه مثل H&M وجود فائض غير مباع، حتى ان محطات الطاقه في مدينه فاسترس بتعتمد جزئيا في توليد طاقتها على حرق منتجات H&M المعيبه. يا سلام، معرفتكش انا كده يعني. وبالمناسبة فاسترس دي أول مدينة H&M عملت فيها متجر ونجحت، وده بالصدفة. نايكي برضو جات رجليها في الحوار. فيديوهات وتقارير اتصورت على النت بتقول إن كان في ناس معدية جنب الستورز بتاعت نايكي ولقت جزم
متدمره عن اصل جزم جديده بالتيكت بتاعها ومرميه في الزباله، يعني كان متعمد التدمير، وده تقريبا لنفس السبب برضه، عشان يفضل وجود السلع قليل فيفضل سعرها زي ما هو او يزيد. والموضوع مش هدوم بس، عندك شركات تانية كتير زي الايفون او منتجات ابل كلها بقى، اللي واشنطن بوست نزلت تقرير عن زيادة الاسعار المبالغ فيها لاسباب تافهة، معظمها تحديثات سوفت وير انت ما بتستخدمهاش اصلا. فتلاقي الايفون اكس اللي ثمنه $1000 واقف على الشركة بكام؟ قول بكام كده؟ $400 بس. برضه قبل كده اتسربت معلومه بتقول ان الايباد 3 اللي ثمنه $700 او اللي كان ثمنه $700 في الوقت ده ما كانش بيتكلف غير $370 بس، وغيرها من حاجات تانية كتير، حتى محلات الاكل والشرب اللي هي يعني حدث ولا حرج. المشكله انك ليه برضه يا انسان بتروح وعايز تشتري من البراندات دي؟ انت ليه ما بتتعلمش من غلطك؟ عارف هتلوم نفسك وهتقول لي انا غلطان، انا حيوان. لا عيب، ما تقولش كده على نفسك. في دراسة اتعملت في ساينس ديلي 2014 على القرود، بعد تعليمهم والتأكد من إدراكهم لمعنى السعر الغالي والماركات المشهورة، كانت القرود ما بتتأثرش زيك يا إنسان بالبراندات الغالية مهما كانت درجة احتياجها. ودي هنا الحاجة اللي تخلينا نسأل، هل احنا متخلفين عشان نشتري بضاعة بسعر غالي وقيمتها المادية أقل من كده بكتير؟ ولا احنا كائنات راقية لدرجة إننا بنشتري اسم منتج على أي سلعة ونقدره؟ ممكن يكون سؤال صعب، بس محتاج تسأله لنفسك قبل ما تنبهر بأي براند وتشتريه وتدفع فلوس على الفاضي. لازم تعرف انت هتشتري ايه. وخد بالك بقى ان البرنامج ده خلاص هيبقى براند، فانت تلحق بأمر الله تحجز مكانك معانا في البراند ده، تعمل لايك وشير، ولو يوتيوب تشترك في القناة، وبإذن الله تكون شريك معانا في البراند. بس ما نوعدكش ان الحلقة دي لو ما عجبتناش ان احنا نتخلص منها، لان احنا تعبنا فيها قوي. تحت اللايك والشير هتلاقي المصادر، ومحتاجين حد امين يحفظ.